اطلع قدامي، قل لك اطلع قدامي. جزر، انا مسوي لك شي؟ ليش ما تعوفني؟ لا تخليني ابديلك الاسلوب مالت القاسي. اسلوب القاسي شنو؟ تريد تشوف؟ شوفني اللي عندك. انت تريد تشوف؟ اي، شوفني شنو عندك. تعالي. وتحقق ساكت، بس لا تطيق، يعني مو بعد تتأدب. يلا قعد. حاضر حاضر. تحرك ولا حاجة يا معود. خلنا نربطك. لا، احنا ما اتفقنا على هذا الشيء. تعال لك احربطك. ايش ربطني؟ وينك يا زغلولة؟ ليش ما جاي تجي تنقذني؟ ولك هذا زغلولة ولا يخوف كلبي. كلها ليلة سودة يا ايدي. شنو هذا؟ حبيل وحديد. انتظرني، حروح اخطب حج سلطانة واجي لك. سلطانة، شنو جاي تسوي؟ ولك جزرة، اطلع قدامي. كنت جاي تقول انا اقول لك اطلع قدامي بدل ما اسوي وياك الاسلوب مالتي. لا لا لا، انا طالع طالع طالع. والله اشوفه قدامي هسه اني. اي صح، جاي تشوفه. هاي تاليتها. ولك انا كنت محسبك رجال، طلعت هيجي جوان. اقعد يمه، انا فيت كلوشة اسوي هاي الليلة همين حيجيب، انا متأكد. يا كلوشة، اعتمد على هاي فهم كبرية، ما يقدر يوصل لجزر. أنا متأكد متأكد من 60، متأكد. يا جزرة، بس لك أخيرا جمعتكم. شنو كل جايبة يا جزرة؟ اسكت، لا هاي تفضحني. كلوشة وكبرية وحج سلطانة، وقلت لك شي ليلة سودة، وهسه صارت ليلة سودة. حتى هذا محمد شافني، هياخذ بحقني ويروح للأبو. شوف يا محمد، والله إذا كلمة، إذا سمعتك جاي الحرف من الموضوع، لكن والله أزعل منك. لا لا، أنا إحنا أصحاب، ما حد لك، ما حد لأبوي. حجي حجي حجي، تعال، أريد أقول لك شي. هو يا معود، ايش بيك؟ جزرة جزرة، ايش بيك جزرة؟ الله يطيح حظك. جزرة خاطف رجالات هاي الزغلولة. يا نهار أبوه أسود. دقالي دقالي بساع يا جزرة. هلا عمو مرقس، شلونك؟ زين. أريد أقول لك شي صدق، هو اللي قال لي يا محمد، هو أنت صدق خاطف رجالات المعلم زغلولة؟ والله ضحكتني. لك هذا محمد يكذب. والله باي باي. أوقف، أنا ما جاي أصدق بيك. هسه تعطيني الرهاين اللي عندك. والله يعني ليش يعني؟ والله أنا اللي جاي أقول لك يا صدق، هو جاي يكذب هذا محمد. يلا باي يا أحلى عم. محمد يابا، باكر حنحط زغلولة وكل الجماعة نروح ناخذ الرهاين من بيت جزرة.